कुछ नहीं यार وفي هذه الليلة ليلة قرآنية، ليلة الإشراقات والتجليات، ليلة النفحات والبركات، ليلة من ليالي القرآن الكريم. معنا القارئ الحبيب الدكتور أسامة الهواري حفظه الله، ألتمس من جنابه أن يتفضل أمام هؤلاء الناس وأن ينقذهم فضيلة الشيخ الدكتور أسامة الهواري. نعرہ تکبیر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. नारे तकबीर, शान कुरान, कुरान मिस्र। ये वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा दें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. صلى الله عليه وسلم. واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
القرآن تنزيلا فاصبر لحكم فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله فمن إلا أن
إن الله كان عليما حكيما إن هذه تذكرة إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع
فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعيها والجبال أرسيها متاعا لكم متاعا لكم ولأنعامكم. صدق الله العظيم.